لك شو عامل غرفة هيك؟ عم نلعب، نلعب بالفرشات. يلا وقت نلعب. يا الله. عبد الرحمن، هذا بيتنا ولا مو بيتنا هذا؟ بيتنا بيتنا. كأنه مو بيتنا. انا عن جد خربطة يجوز. مو بيتنا هيك، هذا مو بيتنا هذا. لا لا. انزل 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 انزل. بلا بيتنا. يلا أبو. ايمان، مين خرب البيت هيك؟